عالخشب دقينا ينحسد مهدينا لا الحاج بعينه ويلا طشوا الواهلية عيون حلوة هاشمية وهاي فرحة مهدوية واللي يحب يتبارك باكر الفرحة الكبيرة يطلع سيد الغيرة ما تظل يا ناس حيرة ويخسر الما شارك هذا فرحنا الما يعجب الله وياه وصلوا الشام شارع قطعناه والسوق عزل والوارد قضيناه شكلية مطرك غيمة وشيعة هنا وقول مبارك والف مبارك عبدة حيدر صار الشام تخلي يتكدر شرف مهدينا الشام تخلي يتكدر كون مو بالصورة وكون بيد نزوره إلا ترسل دوره ويا شمسنا اليوم غيب وعرس بن عباس جيبي نور الدنيا حبيبي الضوى صار مراده اليوم ميلاد الشهامة حولوا كلهم عمامة لبسوا تاج الإمامة وصار شيخ السادة مولود عند السادة صاير يا ناس عن الحسد غشوا براية عباس هذا ابو صالح بالبشر ما ينقاس لا الف يوسف دلقه ويما الراس عيون مثل السيف حجاج الكوثر حيدر شايل ما يدرون نقلهم هول ما يدرون نقلهم هذا ابن الهيبل ما يدرون نقلهم اليوم صار الغالي بجيته هليالي وقمر وجهه هلالي اي خبر عاجل